Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Le parcours de français de la sixième année d'enseignement primaire, l'unité didactique numéro 1. Donc aujourd'hui nous avons la deuxième leçon concernant la communication et l'acte de langage dans la page 27 intitulée d'écrire un patrimoine universel, une réalisation, une œuvre universelle. Donc on passe à la page 27. Donc d'écrire un patrimoine, c'est-à-dire غادي نوصفوا واحد الإرث حضاري. Donc إرث عالمي حضاري عالمي. Une réalisation واحد العمل ولا واحد الاستحقاق. Une œuvre universelle ولا واحد التحفة كذلك عالمية وكونية. On va commencer par donc la communication qui est je découvre ou je comprends. Je découvre غادي نكتشفوا علاش غادي يتكلم لو تكست اللي غادي نقراوه بعد لحظات. Donc عندنا des questions avant de passer au texte. Donc غادي نمشيو نجاوبوا على هاد les questions. Je réponds aux questions. Quels sont les personnages représentés par l'image? Donc, l'image, qu'est-ce que nous avons? Nous avons la peinture. La peinture de la Joconde. يعني لوحة الموناليزا معروفة. هذه كانت ترسمات في القرن 15 أو 16 في أوروبا في عصر الأنوار. هنايا دي جون كي فوتوغرافي هاد لا بانتور وكاين عندنا دي زيليف كاين عندنا ان بروفيسور كي اكسبليك او زيليف. دونك هنايا لا بروميير كيسيون qu'est-ce qu'on va dire. Donc quels sont les personnages de l'image? Donc des élèves avec leur professeur. Donc la deuxième question, quelle activité sont-ils en train d'effectuer? Donc شنو كيديروا هاد لي بيرسوناج هاد؟ هنايا ما كاينش غير لي زيليف افيك كاين دوطر جون اوتر. دونك اوتر جون يعني دي بيرسون دونك مختلفين. دونك هنايا كاين لاكتيفيتي شنو الانشطه اللي كيديروا هاد لي جون هادو. دونك il regarde, il prendre des photos, filmer un tableau. Donc كيصوروا هاد لو طابلو ولا هاد لا بانتور. Donc هذا بالنسبه لا دوزيام كيسيون. لا تروازيام كيسيون, pourquoi sont-ils nombreux devant ce tableau? علاش هما كثارين قدام هاد لو طابلو؟ علاش يعني مجموعين؟ بيان سور لان سو طابلو اي سيليبر. هاد الطابلو هذا ولا هاد لا بانتور اللي سميتها لا بانتور دو دونك ديال لا جوكوند. هاد لو طابلو هذا سي لا جوكوند. هاد لو طابلو مشهور يعني معروف وبالتالي هما مجموعين على شي حاجه سلابر شي حاجه مشهوره. دونك لا كاتريام كيسيون, dans quel musée ce tableau est-il exposé? اذا في اي متحف مادام هذه تحفه هذه دابا سي اون اوفر يونيفرسيل تحفه عالميه. مادام هاد التحفه هذه هاد لو طابلو هذا اذا فين معروض؟ في اين متحف معروض؟ دونك معروض او موزي دو لوفر. اذا متحف اللوفر اللي غنتكلموا عليه اليوم وغنعرفوا فين كيتواجد. دونك غنمشيو لا كيسيون الاخرى. La cinquième question, connaissez-vous d'autres musées au Maroc ou à l'étranger? Donc واش كتعرف يعني d'autres musées. دونك مثلا عندنا حنا في المغرب كاين عندنا لو ميزي محمد سيس اغابه. دونك لو ميزي دونك كاين عندنا ميزي محمد عفوا دونك محمد سيس اغابه. دونك بالنسبه للمغرب. بالنسبه او نيفو انترناسيونال كاين عندنا بزاف ديال المتاحف
كاين مثلا المتحف نتاع دونك لو musée de l'Acropole. Donc musée de l'Acropole à Athènes، يعني في أثينا. دونك هنا ذكرنا واحد في المغرب وواحد في أثينا، في مدينة أثينا، المدينة الإغريقية اليونان حاليا. دونك هذا بالنسبة لهاد لي كيسيون. دابا اون باس بوغ لير هاد لو تكست هذا. دونك افون دو ريبوندر عاوتاني عندنا دي كيسيون ما كاينينش في هاد الكتاب كونسيرنون هاد لو تكست هذا. دونك غادي نقراو هاد لو تكست نحاولو نفهموه افون دو ريبوندر او كيسيون. دونك l'oncle de Titrit est revenu d'un voyage. إذا العم نتاع تيتريت جا من السفر، رجع من السفر. Il lui décrit le Louvre visité pendant son séjour à Paris. إذا غادي يوصف لو لوفر، يعني المتحف ديال اللوفر اللي زارو خلال إقامته في مدينة باريس الفرنسية. دونك دابا هنا غادي يبدا يتكلم لونكل وغادي يقول Le musée du Louvre est situé au cœur de la ville de Paris. يعني هنا كيقول لبنت خوه بأن هذا المتحف ديال اللوفر كيتواجد في قلب مدينة باريس الفرنسية. Près de la rive droite de la Seine. إذن près يعني بجانب الضفة نتاع اليمنى ديال واحد النهر في فرنسا سميتو لا سين. Le bâtiment du musée est un ancien palais royal. Donc le bâtiment المبنى نتاع هذا لو ميزي ديال اللوفر هو يعني هو واحد القصر ملكي قديم، يعني انه كان واحد الوقيته قصر ملكي. Sa porte d'accès est la fameuse pyramide en verre. إذن لا بورت نتاعو ديال الدخول منين كيدخلوا لهذا المتحف اي لا فاموز بيراميد، هو واحد الهرم قديم اون فير مصنوع من الزجاج. واللي بغى يمشي لجوجل ويكتب اللوفر وغادي يشوف هاد لابورت هادي ويشوف المكان اللي كيتواجد فيه هاد متحف اللوفر. دونك لو musée du Louvre est parmi les plus grands musées du monde. إذن هاد متحف اللوفر هو من أكبر المتاحف في العالم. Il est célèbre، donc هو مشهور، il est célèbre مشهور، et très fréquenté par beaucoup de visiteurs، وكذلك يتردد عليه الكثير من الزوار venant de tous les coins du monde، اللي كيجيو من جميع أنحاء العالم، ولا من جميع يعني كل فج عميق. دونك دون سو ميزي، إذن في هذا المتحف دونك 35,000 بيس سون اكسبوز. إذن في هذا المتحف ما يزيد على 35,000 قطعة التي يتم عرضها في هذا المتحف، ومن بينها هذه اللي شفنا في الصورة اللي هي هذا لا جونكوند ديال اللي غنشوفو نتكلموا عليها حتى هي. Donc les principaux chefs d'œuvre universels، dans les principaux chefs d'œuvre universels، التحف العالمية الرئيسية دي لوفر، إذا التحف العالمية الرئيسية لمتحف اللوفر sont des peintures، إذا هما des peintures يعني الأغلبية ديال هاد التحف هذه الرئيسية اللي كاينة تما هي عبارة عن دي بانتور، يعني لوحات اللي شفنا بحال ديال الموناليزا. دونك عبارة عن لوحات مرسومة. ثم دي سكولبتور
يعني المنحوتات، يعني النحت، يعني بحال التماثيل، شي حاجة منحوتة بحال التمثال. et des objets archéologiques. des objets archéologiques يعني أشياء أثرية. دونك هادشي اللي كتير في هاد المتحف. دونك parmi les peintures، إذا دابا غادي يتكلموا لينا على لي بانتور اللوحات بحال. دونك parmi les peintures les plus importantes، يعني من بين أهم المتاحف نتاع الموزي نتاع المتحف، il y a la Joconde. إذا كاينة لوحة الموناليزا، هذه اللي شفنا في الصورة. دونك هذه أهم، والدليل على هذا شحال ديال الناس كيتسقطوا الصور وكيشوفوا يعني كيتمعنوا في هذيك الصورة، لأنها ترسمات في واحد الوقت يعني كان الفن يعني قليل. هذا هو علاش هي مهمة. إلا رجعتوا للتاريخ تلقاو بأنها ترسمات في واحد الوقت كان يعني الشخص اللي رسمها يعني حقق واحد الانجاز في ديك الوقت، ماشي بحال دابا كاين فنانين كبار كيرسموا، ولكن في داك الوقت سي با فاسيل كو بوسيبل. دونك دي سيليبر ارتيست. اذا هنايا غادي شكون هو الشخص اللي رسمها؟ الفنان المشهور الايطالي، دونك الايطالي ليونار دو فانسي. دونك اللي سميتو كنقولوا بالعربيه ليوناردو دافنشي. دونك بالعربيه كنسميوه ليوناردو دافنشي. اذا بقى لينا لا ديرنيير بارتي. دونك لو لوفر est un musée immense. اذا هذا المتحف ديال اللوفر هو واحد المتحف ضخم وهائل. les amateurs de l'art، عشاق وهواة الفن pourraient passer des journées. يمكن لهم اللي كيبغيو هادشي ديال الفن وهادشي ديال التحف وهادشي ديال المتاحف، دونك يمكن يدوزوا دي جورني، ايام كامله اونتيير à l'explorer، باش يكتشفوه، باش يستكشفوا المحتوى نتاعو. et à contempler profondément، يعني ويتمعنوا فيه ويحدقوا، يعني ويشوفوا وينظروا بإمعان في لي بريسيوز اوفر، في ديك التحف الثمينة والغالية. et ses collections universelles، وكذلك تلك المجموعات العالمية. إذا هذا هو لو تكست. دابا غادي نمشيو نجاوبو او كيسيون. قلنا بان هاد لا كيسيون ما تكتبوش في لاباج، دونك حنايا غادي هاهما لي كيسيون غادي نحاولوا نجاوبو على هاد لا كيسيون. دونك لا بروميير كيسيون هنايا، où le musée de Louvre est-il situé؟ إذا من خلال لو تكست، أين يتواجد متحف اللوفر؟ دونك المتحف نتاع اللوفر il est situé au cœur de la ville de Paris، يعني كيتواجد في القلب نتاع مدينة باريس الفرنسية، près de la rive droite de la Seine، يعني قرب أو بجانب الضفة اليمنى ديال واحد النهر اللي سميتو لا سين في لا فرنسا. La question 2. Combien de pièces sont-elles exposées dans le musée du Louvre؟ شحال ديال القطع اللي تم عرضها او اللي كتواجد في هاد لو ميوزي هذا، في هاد المتحف. اذا 35000 pièces sont exposées dans ce musée. دونك هادشي راه شفناه في لو تكست. دونك لا troisième question، quels sont les principaux chefs d'œuvre universels qui sont exposés dans le musée du Louvre؟ إذا شنو هما يعني التحف الرئيسية اللي أساسية اللي تما كثيرة؟ دونك كاين عندنا لي برينسيبو شيف دوفر، يعني الأغلبية ولا الأساس أو التحف الأساسية اللي معروضة تمايا. دونك كاين عندنا لي بانتور اللوحات، ثم لي سكليبتور اللي قلنا عليهم هما التماثيل أو المنحوتات et des objets archéologiques، يعني أشياء أثرية قديمة. Donc la question 4، quelles sont les peintures les plus importantes du musée du Louvre؟
إذا شكون هما التحف الأكثر يعني أهمية في داك المتحف؟ دونك عندنا لا جوكوند دو سيليبر ارتيست ايطاليان ليونار دو فانسي. إذن هي لوحة الموناليزا للمشهور الفنان المشهور الإيطالي ليوناردو دافنشي. دونك هنا اون باس على ديرنيير كيسيون اللي بقات لنا هنايا بالنسبه لهاد لا سيونس ديكرير، يعني الامر كيتعلق بلا ديسكريبسيون، يعني المتعلم خصو يوصف كما هاد لو تيكست وصف لينا المتحف تاع اللوفر. كيمكن يعني المتعلم خصو يتعلم انه يوصف بحال هاد الشيء هذا، يعني يوصف مثلا ان باتريموان يونيفرسيل، يعني واحد الارث حضاري عالمي كوني، او لا واحد التحفه عالميه مشهوره. اذا هنايا pour décrire un patrimoine universel, une réalisation, une œuvre universelle, je peux utiliser. اذا شنو خصني نستعمل؟ بيان سور حنا كنعرفوا في الفرنسيه pour décrire كنستعملوا لي زادجيكتيف، ضروري لي زادجيكتيف. وحنا شفنا في التكست كاين عندنا célèbre, universel, grand, gigantesque, touristique, accueillant, important, historique, culturel, artistique. دونك هاد الكلمات هادو ديال الوصف اللي كيرتبطوا ارتباط كبير باش بالحضارات العالميه. دونك عندنا célèbre يعني مشهور، كوني، grand كبير، gigantesque يعني حتى هي كبير، توريستيك يعني سياحي، accueillant يعني كيستقطب، important مهم، historique تاريخي، culturel ثقافي، artistique فني. Donc on peut utiliser encore des verbes d'état comme إذا كيمكن نستعملوا أفعال الحالة être, sembler, apparaître. ثم les localisateurs يعني لي pour situer يعني باش نحددوا المكان، كما شفنا في المتحف نتاع اللوفر بري، سمعنا بري دو لا ريف. دونك هنايا الا لاحظتوا بري كنحددوا المكان ديال هاد لو ميزي. سيتوي فوالا كاينه سيتوي يعني يتواجد. حتى هنايا كاين بري دو، ا كوتي دو، ا غوش دو، ا دروات، اون فاس، ديغيير. كاينه هنايا حتى في قلب. دونك هنايا او كور، كاينه حتى او كور بالنسبه لهاد لو تكست إلا لاحظتوا. دونك سمعنا au cœur de la ville de Paris. فوالا au cœur، إذن في قلب مدينة باريس. إذن هنايا بخي يعني حدا، أكوتي حتى هي، أغوش يعني على اليمين على اليسر، لا أغوش على اليسر، اليمين، أون فاس قبالت، ديغيير وراء، قدام، أو ميليو في الوسط، أو لوان بعيد، إتسيتيرا. دونك هنا لا سيتوياسيون باش كنلوكاليزيو هاد الشيء اللي بغينا نوصفو. des localisateurs pour situer ces parties et ses composantes. هنا باش كنسيتيو هذاك الباتريموان، هنا باش كنسيتيو لي زوبجي نتاعو، مثلا à l'intérieur, au premier étage, en haut, en bas. يعني مثلا هاد اللوحة فين كتواجد، ولا هاد التحفة هادي الفوق هادي لتحت، etc. دونك هادو des localisateurs pour situer les parties نتاع هاد الباتريموان او هاد l'œuvre universelle. دونك دابا on va terminer هاد لا سيونس. جو برودوي. دونك شنو المطلوب دابا من المتعلم؟ انه يشوف هاد ليماج وغادي يوصف لينا لا موسكي حسن دو. دونك فوالا هنايا كاين عندنا واحد النموذج سور لا موسكي حسن دو، يعني حسن دو، لا موسكي دو حسن دو كي اكزيست اغابا. دونك هنا غنحاول نستعمل داكشي اللي شفنا، لي زادجيكتيف، لي لوكاليزاتور دو سيتوياسيون، دونك داك لي فيرب ايتترا. دونك لا موسكي حسن دو، جامع الحسن الثاني او مسجد الحسن الثاني، ايت اون موسكي سيتويي ا كازابلانكا، اذا كتواجد في مدينه الدار البيضاء. اي لون دي بلو غروند. هنايا حنا تكلمنا، دونك حنا استعملنا سيتويي، حنا تكلمنا على لي زادجيكتيف، لي بلو غروند موسكي دو موند بيان او موند. اذا هي من بين
أكبر المساجد في العالم. une partie sur la mer يعني واحد الجزء منها كاين في البحر. dressé comme un trône يعني هي يعني متواجدة في البحر بحال واحد العرش. ce monument est une superficie. إذن هاد المعلمة التاريخية هي عبارة عن مساحة de 9 هكتار يعني المساحة نتاعها 9 ديال الهكتار. la mosquée possède un minaret. إذن هاد المسجد عنده واحد الصومعة d'une hauteur de 200 متر. هنايا نسينا المتر يعني الصومعة الطول نتاعها 200 ولا الارتفاع نتاعها 200 متر. il comporte une salle de prière. إذن كتكون من واحد لا salle de prière واحد يعني قاعة ديال الصلاة. une salle d'ablution واحد لا salle نتاع الوضوء. des bains يعني فين دوش يعني une école coranique يعني واحد المدرسة ديال قراءة القرآن وتعلمه. une bibliothèque مكتبة. et même un musée وكذلك متحف. les structures de l'ensemble de la mosquée sont en béton يعني البنية باش مبنية داك المسجد من البيطون. armé habillé de décor يعني مديكوري issu de l'artisanat marocain يعني مأخوذ من الصناعة التقليدية المغربية. دونك هذا كل ما يتعلق بهاد لا séance de communication dans la page 27 parcours de français de la 6e année d'enseignement primaire.